السلام عليكم، تحياتي للمغاربة اينما كنتم وارتحلتم داخل وخارج ارض الوطن. نتمنى اي واحد شاف هذا الفيديو هذا يبارطاجيه، نوصلوا واحد ال message. وقبل ذلك تعازينا الحارة لساكنه مدينة اسفي والعائلات اللي فقدوا الاحباب ديالهم والاولاد ديالهم والاباء ديالهم. ازيد من 40 واحد مات، فاجعة أسفي، والسبب ليس زلزال، ليس بركان، ليس تسونامي، فقط الشتاء، بضع قطرات من الماء، بضع قطرات من الماء اللي هي رحمة من عند الله سبحانه وتعالى من بعد سنوات ديال الجفاف، غرقات مئات الالاف ديال الناس بديورهم، بمحلاتهم، بحوايجهم، بناسهم وبارواحهم. فالله يرحم هاد الناس هادو، الله يرحمهم، الله يرحمهم، الله يرحمهم. السبب بطبيعة الحال، بزاف ديال الناس غينقزوا غيقول لك واش الشتا، الشتا كارثة طبيعيه. لا شريف، لا شريف. واليوم بانوا واحد les commentaires. كنت كنقول لكم شحال هادي، في 2014 وفي 2015 كنت كنقول لكم واحد الحاجة سميتها تخلقات، سميتها الذباب الالكتروني. ومني كنت كنقولها لكم كنتو كتقول واقيلا سكيزو هبيل، سكيزو مبلي بالمؤامرات، سكيزو زاد فيه. الذباب الالكتروني من اجل البروباغندا، من اجل توجيه الراي العام لواحد الفكره، حيث الراي العام او الناس ديال السوشيال ميديا والناس اللي كيتصفحوا مواقع التواصل الاجتماعي سهل باش توجههم غير بالكثره. كاين بعض الناس كيتفرجوا في les commentaires، كيتاثر غير ب les commentaires. اليوم من بعد تقريبا 24 ساعه، même pas 19 ساعه، في la page ديالي انا في الفيديو الاخر لاحظت بانه كاينين des commentaires كيتكتبوا متابعين وبنفس الفكره: وهما علاش سكنوا في الواد؟ وما شداهم يبنيو في الواد؟ ياك عارفين كاين الواد تما، ياك دايرين الواد الواد. نفس الطريقه، des comptes anonymes من اجل البروباغندا. اي احنا عارفين بان البلاد ديالنا مقبله على كاس افريقيا، شي حاجة كتفرح. البلاد ديالنا مقبله على كاس العالم، شي حاجة كتبرد القلب. اللهم لك الحمد. شفنا بزاف ديال الاصلاحات في التيرانات، بزاف ديال الاصلاحات في المدن الكبرى، بزاف. mais هنا في هذه المدينة هذه ما تجيش تقول لي انا علاش الناس سكنوا في الواد، حيت ما كاينش شي واحد كيبني بلا رخصه. ما تجيش تقول لي بناء عشوائي فقط هما اللي غرقوا. لا سيدي، راه كاين ابناك، كاين سميتو محطات ديال الطاكسيات، كاين بزاف ديال الاماكن العمومية اللي تا ديال الدولة داز ليها الماء. وسيدي، من الناس كيبنيو في الواد، علاش اللي ما خدمتوش الواد من الاصل ديالو باش ما يدوش من تما؟ لنفرض وقعت، تنبأ بالكارثه، تنبأ بالكارثه في مدينه، عباد الله، في مدينة اللي كتساهم في اقتصاد ديال هاد البلاد اللي هي مدينة اسفي، الفوسفات، الحوت، في مدينة اللي من خلالها ومن خلال الثروات ديالها تبناو مدن اخرى، تبناو مدن اخرى. اليوم هبطات شوية ديال الشتا غرقات مدينه، وهذا الشيء كان كيوقع ديما. الى عقلتو كانت وقعت في الرباط في 2012، غرقات مدينة الرباط، ولكن ناضوا خدموا. علاش؟ حيت هذه العاصمه، على راسنا وعينينا. ولكن المدن الاخرى علاش كاين هذا الاهمال؟ علاش كاين هذا الاهمال؟ واش دائما تسناو تيجي صاحب الجلاله شي مدينة عاد نوضو نبداو نصبغو ونقادو ونردو البال؟ لا حقا غتكون شي غضبه ملكيه، لا حقا. فينا هما المسؤولين ديال المدينه؟ فينا هما المسؤولين ديال المدينه؟ بحال هاد الكوارث هادو ملي كيوقعوا في الدول الاوروبية راه automatiquement الاستقالة والحساب. حنا لا حساب، لا استقاله، لا متابعه، حاجة وحده كيقول لك فتح تحقيق. واش عمركم شفتوا شي تحقيق فتح في المغرب واقفل؟ ما كاينش. نهار وقعوا كوارث، وقعت كارثة في اسبانيا، صيفطنا لهم حنا مغرب، عاوناهم. حنا خاصنا اللي عاوننا، عاوناهم في البرتغال، بزاف ديال الدول. هنا كان خاص يكون تدخل سريع. كنشوفوا مواطنين، عباد الله، كيهبطوا كيعتقوا بعضياتهم، مواطنين كيهبطوا ياك كاينه واحد الحاجة سميتها الارصاد الجويه. العلم لله، دائما العلم لله، ولكن كيكونوا تنبؤات. راكم درتوا ديك المسالة ديال الانذارات ديال التسونامي، يعني حتى كان شي تسونامي كتنبأ بها في بعض المدن كذا، انذار باق. واش ما كاينش تنبؤات بان تكون سقوط، تكون امطار غزيره؟ واش ما كاينش كيفاش نديروا اننا عارفين ديك المكان مثلا فيه واد، اننا نقولوا لنفرض وقعت كارثة راه غنحاولوا انه ن dévier داك الواد، او لا نديروا بنيه تحتيه في مدينة الثروات ديالها اللي كتخرج منها ما يمكنش نحسبوها. فالله يجازيكم بخير، بلا ما نغطيو الشمس بالغربال، يجب محاسبة المسؤولين في مدينة أسفي بدرجة أولى، بدرجة أولى. هذا قضاء وقدر من عند الله سبحانه وتعالى، جات الشتا وكذا وهذه، ولكن كيقول لك الله سبحانه وتعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. خدم، ما تقولش انا مريح ما كاين والو، جات من عند الله سبحانه وتعالى. ايه راه جات من عند الله سبحانه وتعالى، ولكن بحال داك الشتا وكون طاحت شي مدينة بحال الرباط اولا شي مدينة بحال كازا اولا كذا، كاين فين يدوز داك الشيء، كاين فين يدوز. في اسفي لا، ما كاينش فين يدوز، حيت مدينة مهمشه. ماشي غير هي مدينة اسفي، مدينة جديده، سطات، برشيد، وزيد وزيد، واللائحه كبيرة. هاد المسؤولين هادو اللي كيترشحوا لهم الناس، المجلس البلدي، البرلمانيين، العام، شنو؟ اين انتم؟ اين انتم؟ عيب، عيب. ما عرفنا نفرحوا بالحوايج الزوينين، ما عرفنا نفرحوا ب l'image اللي ولا كيبينها المغرب في العالم، ما عرفنا نفرحوا الحمد لله بهاد القضية ديال الصحراء المغربية، ما عرفنا نفرحوا حتى كتجي كتوقع لنا كارثة بحال هادي. حسبي الله ونعم الوكيل. اتمنى جاهدا تدخل صاحب الجلاله نصره الله على الخط لمحاسبه هاد المسؤولين باش يكونوا عبره. راه اقسم بالله اللي ناقصنا في هاد البلاد هي المحاسبة. المحاسبة، خدمتي مزيان تجازى، شابو، حنا معاك، حتى ترشحتي نصوتوا عليك. ما خدمتيش مزيان واختلستي الاموال وقعت شي كارثة، محاسبه واستقاله. ماشي استقالة والله يعاونو دور لينا من هنا ودوز لينا بنته ولا ولدو كيف ما كيوجدوا هاد الانتخابات الجاية. شافوا الشباب بغاو ينزلوا انتخابات قالوا هدا غندفعوا وليداتنا هادوك القدام. بركة اخوتي، بركة والله. هادشي اللي وقع الى يبكي، قسما بالله هادشي لا يبكي القلب قبل العين. لا حول ولا قوة الا بالله. الله يرحم هاد الناس، الله يرحمهم، وعزاؤنا وعزاؤكم واحد لساكنة مدينة أسفي. والله يفرجها يا ربي، الله يفرجها يا ربي، الله يفرجها يا ربي. كان معكم رضوان أسرموح، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.